السلام عليكم، كيف حالكم يا اخوان؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم شرحنا عن برنامج تعليم المجال وكل شيء يخص المجال، تمام. طبعا هذا البرنامج من برا، تمام. تدخل على البرنامج، في password للبرنامج، تمام. هنا قناة المطور، تمام. راح تدخل هون رقمي اللي هو رقم الواتساب، تمام. تيجي هون هذا رقم الواتس، تمام. تيجي هون رقم 2، تمام. يعني حاط لك رقمين، okay. هين قناتي اليوتيوب، تمام. هنا قناة اليوتيوب، okay، نزل عليها شروحات وكذا. هنا قناة التليجرام، هاي قناة التليجرام بنزل فيها شروحات وكذا وبرامج حلوة، تمام. كل شي يخص المجال. طبعا انا بعد قنواتي القديمة وهي قنواتي الجدد، تمام. طبعا راح ادخل ال password وارجع لكم. وهي اول ما يفتح البرنامج يشتغل معك الفيديوهات، تمام. طبعا شوف حبايبي، البرنامج حاط له صوت، تمام، فيه اغنية يعني. شوفوا حبايب قلبي، راح تجي يعني انا حاط لك، شوف كم قسم حاط لك، قسم للواتساب وللفيسبوك انستغرام، حظر ارقام فك، حظر قسم التليجرام، قسم تريمكس، قسم الرصيد، برامج فرمتة، برامج اختراق، link chat، الانترنت المظلم، العاب مهكرة، برامج ارقام، تمام. قفل ال phone ب password، تمام. حاط لك قسم دي تي اون، وحاط لك قسم كلينكس، حاط لك قسم تصميم الصور. راح ندخل واحد واحد نشرح لكم، تمام. هنا قسم الواتساب انا حاط لك 10 نسخ عكس، تمام. 8 نسخ عكس. هاي نسخة رقم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انا حاط لك في البرنامج 8 نسخ والنسخ كلها شغالة، تمام. من تضغط على نسخة عكس مباشر راح تجي للنسخة اللي هي هاي رقم 7، تمام. وهيك قسم الفيسبوك اكواد تطير حسابات، تمام. هي مثلا تم النسخ. طبعا شوف انت لما تجي اكواد تطير حسابات يا حب، تمام. هاي تم النسخ كود، تمام. تجي هون تحط له لصق، تمام. هذا الكود الاول، تمام. وهيك انا ما راح اقدر اشرح لك كل الاكواد، انا حاط لك موقع اختراق، تمام. يعني هيك طريقة الاختراق واستعمال، تمام، اكواد ملغمة للاختراق الفيسبوك. قسم الانستغرام ثغرة ازالة حسابات وهيك سوالف. طبعا ما راح اقدر اظل اشرح لكم كامل عشان ما يطير الفيديو، تمام. انت استكشف بنفسك. فك الحظر، هين كود فك حظر، تمام. تحط له نسخ، تجي لصق، تمام. هنا انا شارح لك شلون تفك وكذا، تمام. كود 12 كود عندك هون، تمام. قسم الحظر عندك هنا 10 اكواد حظر ارقام، تمام. يعني بنسخ العكس الواتساب، تمام. يعني انا حاط لك اياهم جاهزة، تمام. اخر شي بس انك تضيف الرقم وتقدم بلاغك. يعني قسم التليجرام عندك bot فلاتر الايفون، تمام، و bot ازالة خلفية تبعت الصور، و bot قراءة قرآن وتحويل الكلام الى صورة او الى تحويل الصورة الى كلام، تمام. و bot عمل تمويل الى خلفيات، و bot ترجمة لاي لغة، يعني عربي انجليزي اللغة اللي تحبها. هنا حاط لك قسم التريمكس، تمام. لتحميل تريمكس تضغط عليها، تمام، تصل لتطبيق التريمكس. هاي تطبيق تريمكس مع الشرح كامل، تمام. معلومات، هي نسخت الرسالة، تمام. ترجع عشان تفهم كل شيء تضغط هون، انا كاتب لك معلومات عن تريمكس كامل، تمام. انت تقراها اذا لك هوى بهالشي تتعلم شو هو، تمام. اهم تثبيت اساسيات تريمكس، تمام. ثبت اساسيات، تمام. تسوي صفحة مزورة، زيادات زيارة الموقع، يعني تزود ترشق، تمام. أداة استخدام متاح، أداة فيزا، تمام. تصوير الضحية ب link، اختراق الواي فاي، اختراق هواتف، اختراق الموقع. يعني انت كل ما تضغط على واحدة راح تنسخ الأداة وتستخدمها بتريمكس. قسم الرصيد. يعني عندك اتصالات وارنج وفودفون. تمام. برامج فرمتة، شوف هي عندك اكواد فرمتة. تمام. عندك 3 كودات. تمام. هنا في شرح تقرأه. okay. برامج اختراق، عندك برنامج ال admin. تمام. هذا اللي سحب كل شيء بالجوال. برنامج بتسحب البرامج، بتسحب ال phone، بتتحكم بال phone، حمل البرامج شغالة. تمام. كاتب لك. تمام. برنامج ال admin، وطبعا ال admin والضحية الشغل البارح. تمام. يعني البارح انا منزلهم على قناة التليجرام. okay حبايبي. Link chat. تمام. هنا تيجي تكتب رقمك مثلا، تمام. انت هنا اصنع link. تمام. اكتب لك تم النسخ، تيجي تنسخ هنا. تمام. هنا ال link صار. تمام. تمام يا قلبي. طبعا نرجع ندخل الانترنت المظلم. هنا ما هو ال dark web، ما هو كذا، موقع لل dark web، مواقع وكذا. بس انا انصح الناس انه ما تستخدم. انا حطيت المواقع هاي، بس نصيحة انه ما تستخدمها اذا ما كنت تفهم بالمجال. تمام. تصميم الصور، عندك PixelLab الاسود. تمام. حط لك اياه، دليل الناس كلها بتستخدمه بالتصميم. تمام. اهو البرنامج. تمام. PicsArt الاسود. تمام. هنا عندك PixelLab Art الزهري. تمام. برنامج مهكر وطيب يعني وحلو. تمام. اي تصميم الصور. قسم الكالينكس. تمام. شنو الكالينكس والموقع الرسمي وشلون تثبت وتعلم اوامر التحكم به وتعلم الادوات واستخراجات المعلومات عن اي رقم. تمام. وحل مشاكل، وموقع للفتح على الجهاز، يعني الناس ما تفتحه على الجهاز ما بتعرف. تمام. المعلومات عن اللغات. تمام. الموقع الرسمي للتحميل، الكواد. تمام. انا حاط لك كم كود. تمام. والبرنامج يعني مرة حلو، كثير ميزات اكتشفها بنفسك. طبعا ان شاء الله راح انزلكم الشروحات، راح انزلكم ال password بقناة التليجرام. تمام. والسلام عليكم ورحمة الله.